Donc, grandirons la définition de le produit mixte, on appelle le produit mixte de 3. يا ربي الماركور يكمل لنا de 3 vecteurs U V UV et W, la quantité scalaire, notée اللي كنوطيوها بحال هكا نديرها لكم بالزرق نوتي U V W défini par deux points à la ligne. Donc la quantité scalaire qui est le produit mixte UV W غتساوي لك U scalaire V produit vectoriel W. Voilà, هذا هو l'expression ou bien la définition générale d'un produit mixte de 3 vecteurs. Produit mixte, alors que comme mixte fait produit scalaire et produit vectoriel, voilà, U scalaire V vectoriel W. Nous avons d'abord l'expression analytique du produit scalaire dans un repère orthonormé direct. Deuxièmement, l'expression analytique du produit scalaire. Expression analytique du produit mixte, monsieur scalaire, pardon, du produit mixte. Yallah shabab, on considère ou la considérant ما عجبتنيش هاد considérant باش كتباتش مزيان considérant en considérant les 3 vecteurs UVW tels que U égale XI plus Y suivant G plus Z suivant K V égale X prime I plus Y prime G plus Z prime K W égale X seconde I plus Y seconde G plus Z seconde K. Voilà. Donc la méthode, on a 2 méthodes باش نحسبوا le produit mixte غنديرهم لكم انا بجوج. الميثود 1 كنحسبوا le produit vectoriel ما بين V و U وابخي نضربوا هذاك الشيء اللي غيخرج ليا نديرو سكالير مع الU. صافي. دونك احنا غنديروها méthode 1. La méthode numéro 1. Méthode 1. يلا جيو معايا الميثود 1. اش غادي نحسبوا؟ حنا شنو عندنا؟ on le produit mixte ديال U V W شنو غيساوي لك؟ هو U scalaire V vectoriel W. D'accord? Donc نجي نحسب le produit vectoriel هو الاول entre V
اي دبليو وهذاك ليكسبرسيون اللي غادي يخرج ليا نديرو سكالير او. سي بون. يلا نحسبوا او فيكتوريال في. انا غنديرها هنايا نحسبوها هنايا. اجيو نحسبوها هنا ونعوضوا تماه. دونك نحسبوها. يلا الطريقه اللي بغيتو غندير انا الطريقه ديال ديتيرمينو صافي. او فيكتوريال دبليو هي هنا غنديرو اكس ولا في فيكتوريال دبليو ماشي اي في فيكتوريال دبليو. دونك اكس بريم ايكغيك بريم زد بريم فيكتوريال اكس سكوند ايكغيك سكوند زد سكوند ايكال. دونك اللعيبه اللي قلنا حنايا هنا كنديرو اي موان هاد التيرم جي بلس واحد لو تيرم في الكا. دونك الاولى غتكون هي ايكغيك بريم زد سكوند موان زد بريم ايكغيك سكوند. الثانيه اكس بريم زد سكوند راه تبان ليكم موان زد بريم اكس سكوند زد بريم اكس سكوند. الثالثه هي اكس بريم ايكغيك سكوند موان ايكغيك بريم اكس سكوند. داكور. دونك هذا هو لو برودوي فيكتوريال. دابا عاد نشد او نديرها سكالير هاد لو تيرم هذا صافي. سينو ديرو نتوما لا ميثود الاخرى ديرو نتوما لوطخ ميثود اللي ديجا وريتكم. هنايا ما تنساوش راحنا خدامين في لاباز اي جي كا. حتى هنايا دون لاباز اي جي كا. سي كلير. دونك كاين اللي كيكتب على هذا الشكل كاين اللي هاد ليكريتور كيكتب على هذا الشكل اللي تلقاو البروف ديالكم كتبها وما عرفتوهاش كيكتب على هذا الشكل كيكتب ديتيرمينون كيدير لك هنايا اي جي كا وهنايا كيدير دوك لي فيكتور كيدير اكس ايغريك زد جو كخوا. مثلا هنا سكوند غنديرو اكس طن سكوند ايغريك سكوند زد سكوند وكيديرها كتساوي هاد لي تيرم هادو. سي لا ميم شوز صافي. على تلقاو البروف ديالكم كتبها بهاد لا ميثود هادي وما تعرفوهاش من جات حتى هاد ليكريتور حتى هي كاينه صافي. في التمارين راه غندير لكم لي دو زيكريتور باش ما تدوخوش. سي بون. فوالا دابا شنو غنديرو دابا نحسبوها عادي نشدو هذا شنو هي هذه راه هي في فيكتوريال دبليو نديرها سكالير او. وما ننساش راني غنخدم في ان روبير اوتونورمي ديريكت حيت هذا ليكسبرسيون اناليتيك. الوغ دونك شتولي عندنا غتولي عندك او في دبليو ايكال او راه ديجا عندي ليكسبرسيون ديالها هي اكس اي بلس ايغريك جي بلس زد كا. هادي برودوي سكالير اشنو شكون هاد لو تيرم هذا عندنا ايغريك بريم زد سكوند موان زد بريم ايغريك سكوند اي موان x prime z seconde moins z x seconde g plus x prime y seconde moins y prime x seconde suivante. D'accord. donc غادي نحسب هاد لو برودوي سكالير عادي يعني غندير هادي في هادي وهادي وهادي في هادي. داكوغ غادي نديفلوبي عادي. هاد السيلو ما بقاش كيكتب نحاول نكمل بهذا حتى هو مبقاش كيكتب. دونك غادي نحاول نكمل لكم بالزرق الشباب لا لقيتو. فوالا ها هو لقيت السيلو زرق. يلا الاخوان دونك اش غيساوي لك هادشي اكس اي الاي مع الاي. دونك هي الان اش غتبقى عندك غتبقى عندك اكس مضروبه في ايغريك بريم زد سكوند موان زد بريم ايغريك سكوند سويفون اي. داكوغ.
الاي سكالير جي راه هي زيرو والاي سكالير ك راه هي زيرو، ما غاديش نديرها صافي. ندوز للثانيه، جي سكالير اي هي زيرو، جي سكالير جي هي واحد، دونك غتكون عندك هنا واحد الموان y فاكتور x بريم z سكوند موان z بريم x سكوند. فوالا كايناش اي هنا واحد راه كونتيتي سكالير داكوغ، حيت اي سكالير جي هي 1، جي سكالير جي هي 1، ك سكالير ك هي 1 صافي. ندوزو للثالثه، دونك الكا مع الاي زيرو، الكا مع الجي زيرو، الكا مع الكا 1، دونك غادا تكون عندك عاوتاني هنايا موان، دونك عندي واحد لوطخ تيرم هنا موان، دونك هنايا بلوس فوالا بلوس زد فاكتور x بريم y سكوند موان y بريم x سكوند. فوالا هذا هو l'expression ديال le produit mixte du 3 vecteurs. Donc finalement شنو غنلقاو؟ دونك غنلقاو باللي ال u v w égale x facteur y prime z seconde moins z prime y seconde moins y facteur x prime z seconde moins z prime x seconde plus z facteur x prime y seconde moins y prime x seconde. Voilà هذا هو l'expression ديال le produit mixte، ها هو ما بين 3 vecteurs. C'est clair؟ دونك غادي ندوزو دابا لا دوزيام ميثود اللي غنخدموها بالديتيرمينو. نتمنى يكون هادشي واضح، اللي عنده شي كيسيون يخليها ليا صافي. غادي ندوزو للدوزيام ميثود، غنشوفو فيها ديتيرمينو وغنشوفو لا سينيفيكاسيون جيومتريك ديال البرودوي ميكست فوالا، وندوزو لي زيكواسيون ديفيرونسيال وغنكونو سالينا هاد الشابيتر.